بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد أشرف خلق الله. ازيكم يا حبايبي حلوين؟ عاملين ايه؟ النهاردة معانا عشاء خفيف جدا. عشاء مش زي كل يوم كده غدا، لا ننوع بقى. معانا سندوتشات كبدة عصافيري. تعالوا مع بعض نشوف أخبار الكبدة، وازاي بتطلع أحلى وأجمل وألذ من بره، وايه حركاتنا اللي بنحطها فيها، وايه تكاتنا اللي تخليها روعة وتخليها احلى من بره، واحلى ما تشتريها وانضف من بره. بس قبل ما نبدأ نعمل اشتراك للفيديو للقناة، واللي ما بيعرفش يعمل اشتراك، في كلمة اشتراك بالاحمر تحت الفيديو هتضغطي عليها ويجيلك مربع كده فيه اشتراك ككل، هتضغطي عليها وتبقي كده اشتركتي في القناة علشان يجيلك كل وصفة في وقتها وفي ميعادها. ولايك بقى للفيديو. تعالوا نسمي الله ونخش نشوف هنعمل ازاي الكبدة العصافيري الجميلة بسندوتشاتها التحفة. احنا معانا هنا بصلتين كبار، حبة تقللي البصل في اكلك عن كده تمام، تبقي بصلاية واحدة بس، هي بتبقى معسلة وجميلة واحلى من بره. طبعا بره ما بيحطولهاش بصل الكلام ده، هي حتة توم اصلا اللي بيحطوها وبيغرقوها توابل لدرجة عارفة طعم الكبدة باين مش باين فيها اصلا. فهنا معانا بصلتين كبار، هنخرطهم التخريط ده، مش هنضربهم في الكبة، لا، لان انا عايزاه يبقى صحيح كده. بيبقى التقطيعة دي بتخليها معسلة، بتخلي البصلة اللي فيها جميلة ومعسلة وليها صوص تقيل. فكده يبقى خرطنا البصلتين، هنحطهم بقى على البوتاجاز بحبة زيت. طبعا سمن لأ، لان احنا كمان في الشتاء هيجرمز السمنة، مش هتبقى حلوة في قلب السندوتشات، فهنحط لها زيت. حبة تكتري عن كده تمام، حبة تقلي عن كده برضو تمام، بس عشان تبقى حلوة وتاخد سوا كويس احط لها حبة زيت اكتر من كده حبة. انا الكمية دي حطيتها، وبعد ما البصل بدأ يتشوح حسيت ان هي عايزة حبة زيت كمان فحطيت لها. بس هنبدأ بقى ندبل فيها، احنا مش هنحمرها، مش هنوصلها للون الاحمر اللي احنا عارفينه للبصل، لا احنا هندبلها بس، هندبل البصل بس، وهننزل عليه بالفلفل الحامي والرومي. عندك رومي بس مش بتحبها سبايسي هتحطي بس فلفل رومي، ما بتحب السبايسي بتحب الفلفل الحامي الحراق حطي فلفل حامي بالكمية اللي ترضيكي يعني، واللي ترتاحي لها في اكلك بس. وهنجيب معانا معلقة توم بقى، هنحطها عليه لان طبعا الكبدة حبيبها التوم. معلقة توم، نص معلقة توم كده كويسة، ونبدأ نشوح كل الكلام ده مع بعضه. في اللحظة دي بقى احنا عاملين ايه في الكبدة؟ حاطينها في مصفى وعصرين عليها ليمون ومعلقة خل صغيرة، بس كتري الليمون. بس ما بتتغسلش الكبدة، ما بتتغسلش، تمام. بس ونسيبها لحد ما تنزل المية اللي فيها، والخل والليمون بقى تنزل بالزفارة بكل حاجة، بس كده. ونروح بعد ما تتصفى نروح منزلينها على البصل بالفلفل، ونبدأ نشوح فيه بقى. بيقولوا ما بيتحطش الكبدة العصافيري ما بيتحطش عليها فلفل اسود، لا انا بحط الفلفل الاسود تحسبا ان انا اشم ريحة زفارة، ريحة اي حاجة. هي طبعا بعد ما غسلناها بالليمون والخل ما مش هيبقى فيها حاجة، بس انا بحب الفلفل الاسود في الكبدة العصافيري. هي ولا بيغمقها ولا بيسودها ولا بيعمل لها اي حاجة، بالعكس هو بيضيف لها طعم. هنا بقى بنحط الكمون مع الفلفل الاسود، حبة كزبرة كده ناشفة لزوم الروايح الجميلة، تمام. يبقى احنا حطينا ايه على البوتاجاز دلوقتي في قلب الصينية او في الطاسة؟ حطينا بصلتين، قطعنا عليهم فلفل حامي وفلفل رومي. حطينا الكبدة بعد ما غسلناها بالملح لا مش بالملح، بالخل والليمون.
حطينا عليها، حطينا على الكبدة بقى الفلفل الاسود والكزبرة الناعمة والكمون، معلقة كمون كده حلوة، ومعلقة ونص معلقة توم او معلقة توم. تمام. بس. وابدأي قلبي بقى، قلبي قلبي لحد ما المية الكبدة طبعا على نار عالية، مش ما توطيش عليها النار، لان الكبدة لو وطيتي عليها النار هتنزل المية اللي فيها خالص كلها وهتنشف، هتلاقيها جلدت كده ونشفت. لا احنا عايزين نارها عالية. تمام. وبمجرد ما تبدأ تنطر بقى الزيت اللي فيها، تمام، هنروح حاطين بقى ايه الملح بتاعنا. ماشي. كمية الكبدة ايه، دي نص كيلو كبدة عصافير، اقتصادية، مش غالية. بدل ما نجيب سندوتشات من بره، احنا عارفين عاملينها ازاي، حاطين لها ايه. تمام. بس زي ما قلت لكم على نار عالية، وابدأي شوحي شوحي لحد بصي ما تلاقي كده ما فيش مية بالزيت، تلاقي الزيت بس. تمام. تطفي بقى عليها. بصي الفلفل الاسود ولا سودها ولا غمقها ولا عمل فيها اي حاجه، زي ما قلت لكم هو بيضيف لها طعم وبيضيف لها ريحه. نيجي بقى احنا خلاص كده طفينا على الكبده، هنيجي نعمل بقى سلطه الطحينه. تمام. آه معانا طحينه، معانا خل، معلقتين خل، ميه سخنه، فلفل، حابه تحطي فلفل اسود تمام، مش حابه خلاص، مش اكيد يعني الفلفل الاسود في الطحينه. كمون، هتحطي كمون وخل والطحينة وحبة زيت. ماشي. ومية سخنة، لازم مية سخنة، وتوم وحتة توم اهي. وحبة الملح. يلا بقى ما تسرحوش، وادي الكمون، وما تسرحوش بقى، وحطوا لايك للفيديو عشان غيرنا يستفاد، واللي ما عملش اشتراك يعمل اشتراك. ولايك بقى للفيديو، متنسيش اللايك. او حبة شطة وملح وتوم وكمون. وهنحط حبة الزيت اهو. اهو دي حبة الخل، قلبيهم مع بعض. وبعد كده هاتي بقى المية السخنة او مية دافية. المية السخنة بقى بتعمل ايه، لازم نقلبها في مية دافية او سخنة، علشان بتزود من كميتها وبتزود من قوامها وبتدينا قوام حلو. وبعد كده لما نيجي نزودها هنلاقيها تقلت، فمش هنحط لها بقى مية سخنة. الحتة دي هوريكم دلوقتي. احنا قلبنا المية السخنة بالمكونات اللي احنا حطيناها، اللي هو الكمون والملح والفلفل والثوم بالطحينة. تمام. بص هنا بقى تقلت اهي، مش هحط مية سخنة، هحط بقى هنا حبة مية ساقعة. المية الساقعة بقى هتديها لمعة، هتديها نعومة. ماشي. لان انا لو حطيت مية سخنة تاني هتتقل تاني، وهفضل ادي فيها مية سخنة وتتقل، ادي مية سخنة وتتقل. لا، فهنا بقى انا كده خلاص مش عايزة الكمية دي. حطيت بقى مية ساقعة. ماشي. من الحنفية عادي يعني. بس. وابدأي قلبي قلبي، هتديها بقى الطراوة وتفتح معاكي اهو. بس. وهتلاقي بص بقى بقت ناعمة، بقت فاتحة بحبة المية الساقعين اللي في الاخر. نجيب بقى السندوتشات بتاعتنا نفتحها ونعمل بقى السندوتشات. بص جمال الكبدة عامل ازاي، جميلة، والا طعمها بقى تحفة بصراحة. جيبي بقى سندوتشات فينو. طبعا هي السندوتشات بتبقى فينو، مش هتنفع بقى مع، مش هيحبوها ولادك او اسرتك، مش هتحبها بالعيش البلدي. فهي بقى بتبقى سندوتشات فينو. مش عايزه تعمليها سندوتشات، هي نفس الطريقه اللي انا عملت لكم بيها الكبده دي كده. تبداي بقى تحطيها جنب رز ابيض، حبه مكرونه، وبرده سلطه الطحينه وسلطه قوطه جنبها، ممكن تعمليها غدوه. تمام.
طرق اقتصادية جميلة. ووقت كده ما كنتش عارفة، ما تبقيش عارفة تعملي اكل ايه، فتروحي عاملة كده، عايزة تعملي سندوتشات زي كده اعملي، مش عايزة تعملي سندوتشات، عايزة تعمليها وجبة غدا اعمليها وجبة غدا، نفس الطريقة بنفس المكونات دي، جنب حبة مكرونة بصلصة، جنب حشوة بطاطس محمرة، وحبة سلطة بقى، سلطة طحينة، سلطة القوطة، بقت وجبة مش مكلفة. وتغيير بقى، مش كل بقى يوم فراخ لحوم بانيه مش عارف ايه الكلام ده، تغيير. يلا بقى ما تسرحوش، حطوا لايك للفيديو علشان نرفع الفيديو ويجيلنا اشتراك، عشان يجيلنا غيرنا يستفاد، واللي ما اشتركش بقى يشترك. تمام. بس كده اهو. هنحط طبعا الفلفل في الساندوتش، معلقة الكبدة كده بحتة الفلفل اللي اتقبلت. وزي ما قلت لكم مش حابينها حامية مش حابينها سبايسي، هتحطيها بس هي كده الكبدة بس بفلفل رومي. عايزة تحطي فلفل الوان مش هتقول لأ. ممكن هنا بقى ايه، انا ولادي قالوا لي لا احنا عايزين اعمل لنا سندوتشات كبده عصافيري. بصراحه ما حدش كل الكبده بتاعتي الا وشكر فيها، يقول لي، وحتى اصحاب ولادي يقولوا لي دي غير اللي ماما بتعملها لنا خالص. اعملوها بنفس الطريقه دي هتحبوها وهتلاقوها جميله جدا. والبصله بتديها طعم ومذاق خاص، غير اي سندوتشات كبده هتجيبها من بره، واوفر من بره طبعا. وهتاكلي وهتشبعي وهيفيد كمان منها اهو بالشكل ده واللي حابب بقى ياكل بقى جنبها قرن فلفل حامي كده يديله شيبسي. بقت السلطة الطحينة اهي موجودة للي عايز يزود، بقت عشوة خفيفة لذيذة. وزي ما قلت لك انت ممكن تستفادي بيها وتعملي بدل السندوتشات تعمليها غدوة ببطاطس محمرة بحبة مكرونة بالصلصة، وده طبق جانبي كده بجنبها، يبقى تمام اوي. بقت غدوة، بقت غدوة كاملة كمان اهو، بألف هنا وشفا للي ليه نصيب وكل منها. قولوا لي رأيكم بقى في الكومنتات، اللي عندها طريقة تانية بتعملها بيها الكبدة برضه تقول لنا وكلنا نستفاد من بعض. واقول لكم ايه، مع الف سلامة، ما تنسوش اللايك، ومع الف سلامة.